ازيكم يا جماعه؟ بما ان حلقه الانترفيو عملت صدى واسع جدا وعملت اقبال شديد جدا عندي على الصفحه، فاحنا النهارده عملنا الجزء الثاني منها. يا جماعه، لما تلاقي اعلان بيقول لك ان رصافي المرتب هيكون كذا، ده معناها ان ده الجروس سالري، او ان اجمالي المرتب هيكون 7000 جنيه. معناها ان البيزك سالري بتاعك او المرتب الاساسي هيكون 1000 جنيه، والباقي ده كله تارجت لازم تحققه، وانت مش هتحققه لان هو صاحب الشغل هيحط لك شروط تعجيزيه ان انت ما تحققوش. تاني حاجه، لما تلاقي حاجه اسمها ان الشيفت متغير او الشيفت مرن، معناها انه هيشغلك عبد حرفيا. معناها ان انت هتروح 6 الصبح يمشيك 9 بالليل، معناها ان انت مالكش شيفت، معناها ان انت هتشتغل زي العبد، هتنزل الفجر ترجع العشاء، تنزلك العشاء ترجع الفجر، مش هيبقى ليك اي مواعيد ولا ليك اي حقوق عنده. تالت حاجه، لما يقول لك الانترفيو في نقابه او في مكان عام، معناها ان هو وسيط مش صاحب العمل. هو معناها ان هو بيأجر مكان وبيعمل فيه الانترفيو وبياخد عليك نسبه عشان تدفع له 500 جنيه بتاعه التدريب اللي انت هتاخده عشان تشتغل. انت انسان وليك حقوق وعليك واجبات، بعد اذنكم ما تفرطوش في حقوقكم عشان تبقوا بني ادمين كويسين واسوياء نفسيا. ليكوا كل الصحه والتقدير. كان معاكم احمد محمود، بص على بعض، مع السلامه.